Salam alaikum, مرحبا بكم في la correction ديال la deuxième partie ديال l'examen ديال الراتراباج de 2016. كما كتشوفوا اخر حاجه كنا خدمنا هي مسيو اكس اللي كان عنده 102,000 درهم كيفاش اللي بغا لي بار ديالو شيماتيزيناها. دابا غندوزو لي زوطخ كما الا شفتوا لي دوني غادي يكون عندنا مسيو علي مسيو جمال بارمي هادشي هادو بارمي لي زوطخ لي زوطخ. هذا مسيو علي جاب 500 اكسيون، جمال غادي يكون عنده 300 اكسيون و لي زوطخ غيكون عندهم 100 اكسيون. D'après les données, les autres ont, les autres ont versé la moitié de leur rapport. Ça veut dire que les autres, سبقوا لنا واحد la moitié من داك الشيء ديالهم كاملين. هاد les autres كاملين سبقوا لنا la moitié. كيفاش غادوز هاد ليبيراسيون ديال ان كا لا موتي ديالو؟ كما كنعرفوا هنا غادي تكون ابلي فيرسي ان كار ديال مسيو علي هي 12500 وغتبقى 37500. ان كار ديال مسيو جمال هي هذه، يعني ان كار واحد على 4 كتمثل لينا واحد على 4 من لابور ديالو، و لي زوط خصها ان كار يعني 10000 درهم على 4 هي 2500. غنشوفوا شحال في الدوزيام ابيل. لا سوسيتي ملي دارت لا دوزيام ابيل يعني 12500 غتكون ابلي ديجا فيرسي. علاش؟ هاد قلنا بلي لي زوطخ راه ديجا فيرسا ولا مواتي. لا مواتي ديال لو رابور سا دير 50000 على 2. فهمتوا؟ يعني جوج لي كار لي ديجا تفيرسا، ميم سي الشركه قالت لهم جيبوا لي غير واحد الكار هما فيرساو 2. دونك قلنا هنا غادي تبقى لينا شحال غيبقى لينا 25000 non appelé, bien sûr non appelé. 7500 appelés déjà versés. وكذلك هذه غتكون 2500 appelés déjà versés. شحال غتبقى لينا هنا؟ 22000 غتبقى لينا 15000 non appelé. وهذه شحال غيبقى لينا؟ غتبقى لينا 5000 non appelé. في لا troisième cas سيدي بالنسبة لمسيو علي, l'appel troisième cas a été fait et devra être versé avant le 16/7 sur monsieur Jamel, souscripteur de 300 actions. Au numéro ne répond pas. La troisième cas غتدوز عادي, يعني مسيو علي 12500 appelé versé غتبقى 12500. مسيو جمال 7500 غتبقى لي 7500. ولكن قالوا لك هنا مسيو جمال il n'a pas répondu à l'appel و après sa mise en ligne. يعني مسيو جمال ما ردش علينا, هذه هي الاولى, و ما بقاش باقي بغى يكون معنا. ça veut dire que défaillant. حنا غادي نشوفوا من بعد كيفاش غادي تعالج هذه القضيه ديال ديفايون, انه ما بقاش كيجاوبنا وما بقاش باغي يكون معنا. هذه هي اللي غنعالجو ابخي. لي زوطخ تكون الحاله القضيه سهله, ما عندهمش مشكل. فيرسي فاش قلنا لهم جاوبوا لينا في نفس الوقت, بقى لهم 2500 نون ابلي. هذه نون ابلي, هذه نون ابلي. Quatrième cas. L'appel du dernier cas a été fait. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel le 16/7 à l'exception monsieur Ali. اش دار لينا مسيو علي؟ دار لينا واحد الروطار ديال 9 جوج. مسيو علي فين هو؟ قال لك اودي لي زاكسيونير كانوا جاوبونا الا مسيو علي. هاد 12500 دار لينا فيها روطار ديال شحال؟ 9 جوج. شحال غتشيط لك؟
sur 0. 7500 appelé versé هذا ماشي appelé versé désolé هذا اصلا défaillant دونك خاصنا نفكوه هاد السيد 2500 appelé versé تبقى 0 هذا حيت عندنا هنا ما جاوب. هادي دابا واحد الشيما اللي غادي توضح لينا ليكزارسيس مزيان وغنعرفوا اكثر شحال بحال مثلا في لا كونستيتيسيون شحال تليبرا شحال درنا ليه لابيل. هنا بغيتكم تبداو معايا في واحد القضيه في لا كونستيتيسيون يعني بروميير ابيل بالنسبه لا سوسيتي درت لابيل ان كار ديال النيميرال. باغ كونطخ جانا ان كار بور مسيو اكس ولكن لي زوطخ ما دخلش لينا ان كار دخلت لينا لا موتي. هاد القضيه مهمه بغيتكم تركزوا معنا باش تفهموها باش الا دخلنا الجورنال لي جورنو تبقاو متبعين معنا. هنا نورمالمون عيطنا على ان كار المينيموم ليغال ولكن داكشي اللي دخل لينا في لا بنك هو هذا 25500. دابا كنهضروا على شنو؟ على لا بنك اش دخل ليها 25500 بلس 12500 بلس 12500 راه قلنا لا مواتي يعني شحال 50000 sur 2 plus 30000 sur 2 plus 10000 sur 2. اش قلنا ان كار ديال مسيو اكس حيت لا سوسيتي قالت لهم جيب لي ان كار هادو اونتيسيبا واحد الكار يعني سبقوا لينا واحد الكار كانوا نورمالمون غيجيبوها لواحد سبقوه هما واحد يعني شحال نخلصوا في الاول النص 25500 plus 25000 plus 15000 plus 5000 égal 25000 100 plus 25000 plus 15000 plus 5 égale 70500 يعني لا بنك غنلقاو فيها 70500 باش حتى لقيناها في الجورنال تعرفوا منين جات. يلا تبعوا معنا. هنا غادي ندوزو دابا للجورنال ديال الكونستيتيسيون. كيفاش غادي نيطابليو ان جورنال زيتا؟ اول حاجه كنديرو actionnaire capital souscrit appelé non versé. Actionnaire capital souscrit non appelé ou capital social. Des promesses, des apports. اللي هو 3 ستة جوج هادي 1 سود هادي 1111. Action un capital souscrit appelé non versé, ça veut dire que داكشي اللي جابو اللي غيجيبو لينا واكسيون الكابيتال سوسكري نو ابلي داكشي اللي مازال ما داكشي اللي مازال ما عيطناش عليه يعني لي كار اللي مازال ما عيطناش عليه. الكابيتال راه باين نورمالمون الكابيتال عندنا هنا هو 3 او كيفاش غادي نعرفوا هاد جوج كيفاش كتخدموا اونفي. نورمالمون عندنا في النيميرور 90000 زائد 102000 اللي هو شحال؟ هي 192 sur 4 يعني 48000 اشنا هي 48000 هي الكار اللي نورمالمون خاصو يدخل لينا
يعني شحال غيبقى مازال ما يدخل لينا لي 3 كار ضرب في 3 صافي دير هنا غتكون 144. علاش كنبداو بهادي؟ حيت نورمالمون اشنو هما الحوايج اللي مازال ما كنخليوهم ابخي عاد كنعيطوا عليهم هو النيميرو، حيت الناتور لي بيان اون ناتور بحال لي ماشين بحال خاصهم يدخلوا في لا دات لا كونستيتيسيون. يعني نهار كنقولوا راه غنجيب مثلا الماشين ولا غنجيب كاميون ولا غنجيب شي حاجه خاص هذاك النهار تجيب لينا الوراق ديالها بانها راه ديال الشركه. النيميرو لا كنتساهلوا معاه كنخليو سوا 3 كار سوا 2 كار. نورمالمون هنا قلنا مينيموم ليغال سافو دير كو التوتاليتي ديال النيميرو هي 192,000، يعني لي 3 كار اللي مازال ما غنعيطوا عليهم هو 144. دونك هنا كاين هذا المشكل. يعني اشنو هو المونطور اللي عيطنا عليه نورمالمون اللي قلنا لهم جيبوا لينا هو 364,000 ناقص 144 اللي غتعطينا 220,000. دابا درنا البروميس غندوزو لا رياليزاسيون. اش عندنا؟ المسيو اكس جاب فون كوميرس فون كوميرسيال و ماتيريال ترونسبور effet à recevoir banque on va dire action et capital souscrit appelé non versé كننزلو نيت هذا كنديرو اش عندنا لا ديت فورنيسور وعندنا لي زوطر كونت créditeur. شحال عندنا فون كوميرسيال؟ فون كوميرسيال عندنا فيه 82,550. شحال عندنا القيمه ديال الماتيريال ترونسبور 102. شحال عندنا في إفا روسيفوار 11,130. لا بنك ديجا قلنا شحال غيكون فيها، يلا حسبنا هذيك الساعه شحال لقينا 70,500. الا ما فهمتوش هاد 70,500 كي درنا ليها رجعوا للشيما راه شرحتها. دابا غتبقى لينا لاكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي اللي فيها 220,000. فورنيسور بيان سور 31,000 ديجا عندنا في لي دوني يعني ما يحتاجوش نكتبو. اوتر كونت كريديتور 22,500. فين جات 22,500؟ جات قلنا لي زوطر سبقوا لينا في لا كونستيتيسيون خلصوا لينا لا مواتي. يعني شحال سبقوا لينا؟ سبقوا لينا ان كار مازال ما عيطناش عليه. سبقوا لينا ان كار يعني الا هزينا لي زوطر شحال جابوا لينا لي زوطر؟ جابوا لينا 90,000 كاملين. جابوا لينا 90,000 صافي دير 90,000 الا قسمناها على شحال باش تعطينا 22,500 على 4 22,000 90,000 سور 4 غتعطيك 22,500 اللي سبقوا لينا لي زوطر. يعني هادي مفهومه دابا يعني مابغاش نرجعو فيها. هنا غادي تسمى لا رياليزاسيون. لي زابو فون كوميرسيال 2-3-0 ماتيريال ترونسبور 2-3-4-0 إفي أ روسيفوار 4-4-2-5 لا بنك 5-1-4-1 أكسيون كابيتال 3-4-6-2 فورنيسور 4-1-4-4-1 اش بقى لينا؟ اوتر كونت كريديتور 3-4-6-8. هادي دابا لا كونستيتيسيون بقات لينا واحد الحاجه اللي هي لي فري كونستيتيسيون.
نخلصوا بيان سور لا بنك جوج واحد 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 خمسة واحد أربعة واحد كتسمى الشيك نيميرو. لي فري دو كونستيتيسيون شحال قالوا لينا في لي فري دو كونستيتيسيون؟ لي دوني عطاتنا 4105 4105 هكا كتبدا لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي حتى دابا يعني مزيان. غنبقاو لينا ندخلو في دوزيام ابيل تروازيام ابيل كاتريام ابيل. دابا غندوزو دوزيام ابيل. دوزيام ابيل اللي دارت لا سوسيتي غندوزو ليكريتور عاديه كيما كندوزو لي زابيل كاملين. Le 1,5 actionnaire capital souscrit appelé non versé, actionnaire capital souscrit non appelé. لي كونت 3 4 6 2 1 1 1 9 شحال علاش عيطات الشركه لا سوسيتي في الدوزيام ابيل؟ شحال قلنا مينيموم ليغال يعني ان كار اللي هو شحال 48,000 درهم. عطو 48,000 درهم 48,000 درهم اللي هو ابيل دوزيام كار 48,000 درهم هو ان كار ديال النيميرور كاملو. ولكن المشكل هو في كاين شحال غيدخل لينا البنكه وشحال ديجا تفيرسا. عندنا في ليبيراسيون شحال غيكون ليبيراسيون كتكون لا بنك نورمالمون كتكون غير لا بنك وكننزلو اكسيونير كابيتال سوسكري. ولكن هنا كاين واحد القضيه انه لي زوتر كما قلنا راه ديجا فيرساو لينا اونتيسيباو لينا واحد ان كار. هاد الان كار خاصو يدخل لينا في الجورنال باش كنكون كندخلو اوتر كونت اسوسيي كريديتور بيان سور. كريديتور هاد الكونت غتلقاوه في 4 6 مليون 4 6 مليون 5 1 4 1 ولي بيان سور 3 شحال ديجا كان عندنا شحال نورمالمون خاصو يدخل شحال عندنا عليه باش يدخل عندنا لا 140,000 درهم. شحال فريمون دخلت لينا لا بنك وشحال ديجا تفيرسا؟ ديجا تفيرسا 22,500 اللي هي اش كتمثل لينا باش نفهمو هي ان كار ديال لي زوتر كاملين. يعني لي زوتر قلنا اونتيسيباو لينا ان كار كنعاودوها باش ناكدو المعلومه. ولا بنك دخلت ليها 25,500 اللي هي اشنو اللي هي ان كار ديال مسيو اكس. مزيان حتى دابا فاهمين على كلشي. غادي نحسبوا لي زوتر هاد لونتيسيباسيون اللي داروا لينا دابا هنا كيتسمى ليبيراسيون دوزيام ابل. وغندوزو دابا نحسبوا لي زوتر هادشي اللي اونتيسيباو لينا